البلاد ديالك تدفع وانت ما عندك شي غير عليها. اسمع انت. لا كاينه كاينه. صاحبي اغبر عليها باش ما نقص انت. يا هذا والله يا النصابه. عمي امسه، ما عمي امسه. انت عندك رعبتني. اش كتعمل هنا؟ ناعس والسمسار كيبيع راس الماء صاحبي. كيبيع راس الماء وانت فينو؟ يلا معايا. زيد قدامي، الله كاين اللي يبيع الارض. ها فاي فين هما الجداد وهذيك هذول اللي يبيعوا راس الماء؟ راهم عمي امسه كيبيعوا راس. يا طبزني طبزني، معليش مليح طبزني. يا ربي يجي شي واحد نبيع له جدرت بابا هذه الارض، كرهت والدي انا هذه الارض هذه. راه كاينه صاحبي، موجودة صاحبي. انا نهضر معك شي حاجة واعره. السلام عليكم. عليكم شنو هو السلام. السمسار حميدو اللي كتبيع الارض؟ هو انا هانا من درا، شنو خاصك؟ امر. اسمعني، خصني شي طرد الارض يكون واعر بالماء ديالو. وما طلبتي غير موجود، اجي معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام خاي حميدو. مزيان. خاي. باقي لا تبيع الطرف الارض؟ باقي اخاي حميدو نبيعو، امر. ومسان انا جبت لك الشاري، ها هو، وانت ها هو مول الارض، وتفاهموا بيناتكم دغيا وعطيوني الباي ديالي ما نقتل شي واحد فيكم. واش غنشريو الحوت في الماء ولا؟ يلا وريني هذا الطرد الارض. هيا يلا نوريها لك تشوفها بعينك، عندي نجبدم لك. يلا زيد قدامنا الا بغيتي تشري. وها الطرف ديال الارض بالماء ديالو. وانا شنو يبان لك دابا؟ هاد الارض عجبتني مزيانه، شحال الثمن ديالها؟ واش غنقول لك، هي عطاوني فيها مليار ولكن انا طالب مليار ونص. اش كيعملوا هادو هنا؟ عاود هاد السمسار جاي يبيع ويشري في هاد راس الماء. والله حتى نقولها لعمي عبد السلام بالله. وحنا راه كنبيعوا لك المليح انا. الطرف الارض بالملكيه ديالو محفظ، يا سلام، ما كاينش شي المشكل انا والدغول. سقسي علينا الشريف، حنا الناس المعقول، وهاد الارض كبيرة تبارك الله، من هذا العنصر هذا وطلع الجبل كامل. والعنصر الصافي والميال يجري، ما لعبكش العايلة واخا نبقى زهري. عمي امسه، ما عمي امسه. انت عندك رعبتني. اش كتعمل هنا؟ ناعس والسمسار كيبيع راس الماء صاحبي. كيبيع راس الماء وانت فينو؟ يلا معايا. زيد قدامي، الله كاين اللي يبيع الارض. ها فاي فين هما الجداد وهذيك هذول اللي يبيعوا راس الماء؟ راهم عمي امسه كيبيعوا راس الماء. الجداد وهذه ومدا السمساره باعوا الشاون كاملة وانتم فين كنتوا؟ لا تحضي. حنا كنا كنخدموا ببرشلونة مدريد عمي امسه. الجداد والديك باعوا الارض جدودك كاملة، ها فاي وراس الماء مشى وانتم حادين برشا ما ادري واش ما نخور لك عينك بدا الهراوه. ها فاي. زول يديك عمي عبسام، وانا مالي؟ راهم اللي باعوا الشوان نمشي لعندهم. كيف الجداد والديك؟ انت مالك؟ البلاد ديالك تدفع وانت ما عندك شي غير عليها. اسمع انت على والديك راه فاي. الله يحرق الجداد بابا قود اليهودي الاخر. حالكم انتم اللي باعوا هذا الشاون باش ما نقتلك بالحق، ماشي نمشي ننفض الجداد والديك. كيف الجداد والديكم انتم اللي تبيعوا الشاون مع من شوارتو؟ ماشي انا اللي قلت، هذا اللي جاب لي الشاري. انت اللي قلت لي كتبيعها صاحبي. لا كاينه كاينه. قلت صاحبي شحال؟ وانت اللي قلت لي كتبيع الارض صاحبي. كيف الجداد والديكم تذكرونا باش نقص شي واحد؟ ها فاي. اش عندك عمي عرسك كتبرقق في عينك؟ ها هو قال لي كيبيع راس الماء، دبر لي الشاري. كيف الجداد والديك؟ اخبر عليا باش ما نقتل الراس والديك. وانت صافي يا شريف، بقاش خصني هاد الارض هادي فيها مشاكل. شمال مشاكل الجداد والديك انت؟ ولا من داخلها عندي؟ اطلق من الراجل اصاحبي. انت هذا صاحبي، هذا هذا انت ما الارض ديالي. يا هذا والله يا النصابه صاحبي. استاذ ستيفن يما الحبيبة وطيحت الروح 30 عند الحميص هذه، اش باين لي وين شي ارض؟ الله ينعم بوها ارض هذه. الواحد يموت على ارضه ولا على بلاده، والله حتى نموتكم هافي من فراقني معكم على الموت. متشورد مع متشورد مع ولادها مع من متشورد. ومن انا باقي أنا، ومن انا ومن انا لا يعطيك مصيبة فايتي المراة هذه عاود. ومن انا الا مصيبة هذا المراة هذيك الشباك تقول عا في الحبس. هافاي. واشرف اشرف. اش عندك قلت فين يا من انا؟ واش عندك اضربك حمار الليل؟ وانت ما رشيتي من انا فيني؟ من انا هزاز ولا ومشات مع حالها. متشورد. مع متشورد مع ولادها مع من متشور معايا ولا معاك؟ ربنا ربنا انا مازال. كيف جاتك الشاون عمي عبسة؟ ها واحد صباح كيما جينا انا قبل ما تخلق انت ولا فيها. هافاي. ولا شدتك السبعة انا؟ ايوا انت لا تشعب الثقافة. وانت وقيل الهراوه. انت الهراوه. انت لا وقيل الهراوه. انت لا تسعى عليا باين نكبلك. انا ما نخربك هافاي بعد مني انا نفطر عليك. اش عندك يا عمي عبسام؟ جيتنا هذا الشاون اخي، الناس ديال الكرم عند محمد بسان وارجع عند عبد المغيث. اش باش نقول لك، بقاو لا يوكلوا فيا في هذيك الجيران معمره بالرغي حتى الكرش ديالي باش تترتخ. زين هذه زين. بركة. زين هذه. زين. كون. بركة ما تعود لي عباد الله. زين كون هذه. زين هذه. بركة انا باش تترتخ. زين زين هذه. اطلق مني. زين هذه زين. زين زين انت جيت تسوي. زين زين باش تجي لعندنا. ما ما ترجعش. ممكن. اخوي. اتق مني اكلتني وانت مني. لا باقي يجي للشاون بطني. الحبايب ديالنا السلام الله عليكم، معاكم مع عمي عبد السلام. اش باش نقول لك، جينا للشاون بقينا بالجوع صاحبي. قرب قرب، اش ما بقينا بالجوع، كانت حماقه. شوف هذا، شوف اش ما تقول شيء، قرب لي ماشي بان هادشي. شوف اقسم بالله جينا للشاون، الخي محمد مثلا وفيرو. مرحبا. باش نقول لك الطابله، حنا بقينا نقولوا له بركة الطابله، تبارك الله بجميع الخيرات. هادشي هذا كنبينوا لكم حسن الضيافة ديال الناس مدينة شفشاون، فهمتي كيف؟ ها انتم غتشوفوا عمي عبد السلام بلا حمية واش حمية، وما نساوش واحد السيد اخر ها هو. الله يحفظك. حتى هو بوبري عاود نقول لك مشى للدار قوي كيجي كنقولوا بركة، قال لي والله ما تنزيد. واش ما نقول لك، اقسم بالله الخير من جميع الخيرات. شكرا الناس الشاون على حسن الضيافة، معاملة، التعامل. ايوب جاب لي فين حتى هو جبنا المغروف. هاي فاي. الله يرحم الوالدين ديالكم والله يعطيكم ما تمنيتو انتم. شو واحد حاجة غنطلبها منكم الاخوة، الله يجازيكم بخير. هاد السيد هذا بغينا كاملين ندخلوا عنده ال compte ديال الانستغرام ديالو. السيد تبارك الله عنده واحد الاوتيل، بغينا ندخلوا عنده الاوتيل، اقسم بالله واحد الاطلاله رائعة، كاينه حتى كاين شي حاجة واعرة بزاف. هذيك الساعة نعمل لكم واحد ان شاء الله واحد الفيديو غتشوفوا فيه جميع داكشي كامل على خصكم ان شاء الله في واحد الفيديو. ولكن بغيتكم تدخلوا عنده الانستغرام كما هو ضيف عمي عبد السلام، الناس اللي عندها عمي عبد السلام عزيز. ضيفوا عندنا في انستغرام ديالنا. عرفتي اقسم بالله وحتى قسما بالله الا جلسنا معنا بولي دخلنا ندار وكلنا وكذا، يعني واحد الحاجة اللي جا نقول لك ديالها في الشكر حق هذا الراجل هذا، بغيتكم تدخلوا عنده ولا شوف ما تحشمونيش يا جيش عمي عبد السلام، اللي عاد يدخل عنده يقول له حنا من طرف عمي عبد السلام، ولا نتمنى ما تحشمونيش يا فاي، باش ما نقلبين بعد التابله هاي تباركوني يا فاي. تحياتي لكم. السلام عليكم، تسناو الجديد. انتم مع محمد ماسان وخاي عبد المغيث وخاي محمد بن فراس الماء. الناس الشاون، انا جيتكم واحد جديد مع الدراري ديالنا الشاون فراس الماء. باش تقول لهم اخي محمد؟ تحية للجمهور ديالنا، انتظروا الجديد، راه الجديد كاين مع عمي عبد السلام. الله يحفظك. مول الباله. عبد المغيث. تحية للجميع. سام تبارك الله عليك، مرحبا بك في راس المال الجديد ديال تحياتي للناس الشاون. الشاون ومرحبا بنا عندكم. بين ربي يحفظكم. شكرا الخوت. كيفاش تقول له؟ ناس الشاون مرحبا بنا عندكم، تحياتي. المرة الجديد في الهراوه يا فينيه، تسناو الجديد. تحياتي لكم.